اخذ لإلي برجر واروح. يا الله، ما نمت امبارح كثير منيح. طيب لازم ادخل للصف. لا هاد مو مقعدي، لازم اقعد ورا. اخ ليش الاساتذة بيحكوا دائما اقعد ورا؟ ما بعرف ليش كل هالظلم. قومي يا وقحة، روحي جيبي كتابك. وين كتابك؟ روحي جيبيه. حاضر يا آنسة، بس نسيته، راح روح اجيبه. طيب ليش الكل عم يحكي لي ورعي وقحة ومو منيح؟ انا ليش شو سويت؟ اخ طيب رح اجلس ورا. هينا عم تبع الدرس، دراستي اولا. اخيرا طلعنا من الفصل. اخ رح احط كتابي بالخزانة تبعي، هي خزانتي حاطة فيها rainbow. رح روح للكافيتيريا واخذ لإلي طعام عشان اكل. يا خسارة ما عندي ولا اصدقاء، الاخرين هم برا المدرسة عم ياكلون وعم ياخذون استراحة تبعهم، بس انا باخذ الاستراحة تبعي بس بالمدرسة. اخ رح روح اطلع من المدرسة، خلص خلصنا اليوم تبعنا. اخ ها شو عم تسوين هون؟ شوفي شكلك شو قبيح. يلا روحي اطلعي من المدرسة، روحي بسرعة، روحي يا قبيحة. اها تستاهلين، يلا روحي. شو سويت انا يعني؟ ليش لازمني اروح واطلع من المدرسة؟ هاي هي عالية، هي كتير مو منيحة، بس انا لو كانت بتحبني لكنت صديقتها. هي لطيفة مع الآخرين، بس أنا ما بعرف ليش ما بتحبني أبدا. هاي البنت عم تلعب مع قطوطة وعم ترقص، ياي بس أنا وحيدة. طيب رح روح لبيتي. طيب رح غسل ايدي وبعدين عشان اروح شوي وانام، تأخرت على البيت تبعي. طيب رح اخد لإلي هاد، رح اكل. كتير لذيذ على فكرة. اخ رح روح انام. يلا راح. صباح الخير. اي طيب هلا رح غسل ايدي عشان اروح المدرسة، ما بدي اتأخر. رح روح بدي اخد دش، اخد لي شاور صغير. طيب منعش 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 كتير. طيب خلص okay. طيب رح غسل هلا ايدي. لازم اكون شجاعة وقوية ولطيفة مع اصدقائي اليوم بالمدرسة. طيب رح اخذ برجر، اكلتي المفضلة كتير. طيب هلا بدي اسرع عشان اغير ملابسي واروح على المدرسة. قوتي السحرية. غيرت ملابسي بسرعة فائقة. طيب هلا بدي اروح المدرسة، ما بديش اتأخر. يلا اليوم لازم اكون شجاعة قوية ولطيفة مع اصدقائي. شجاعة وقوية ولطيفة، شجاعة قوية لطيفة، شجاعة قوية لطيفة. دن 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 دن. مو لازم اليوم ابدا اني اعصب او اعيط. رح حاول كل يوم بحكي هيك بس ما بيصير. طيب رح روح للمدرسة. ياي شكله تأخرت، ما بدي أتأخر. طيب. هي خزانتي فيها rainbow. رح اخذ الكتاب عشان ما بدي الاستاذ يعيط علي. هلا الاستاذ لسه ما اجا، لسه ما اجا ولا واحد. منيح اجيت بكير. اخيرا خلصنا الحصة تبعنا اليوم. راح احط كتابي مكانه وراح روح على الكافيتيريا عشان اكل. ايه هنيك في ولد، يا رب ما يسخر علي. يا غبية. شو؟ شو عم تعملي هون يا غبية؟ يلا روحي، روحي من الكافيتيريا، روحي وين ما بروح بلاقيك، يلا روحي. خلص لا تعيط علي please. راح روح اخذ الطعام تبعي واروح. يا الله ما بدي اليوم اعيط، ما بدي. خلص تهدئي، لازم اهدأ. يا رب ما الاقي كمان علي كمان تعيط علي وتصرخ. رح اكل بسرعة واروح. يا الله الكل بيحكي لي يا فقيرة يا مقرفة يا ما بعرف يا سمراء، ليش شعرك هيك قصير ومو حلو، ليش وشك هيك ملامحك طفولية ومدري ايش، ليش الكل عم يضحك علي؟ يا الله مو ذنبي انا هيك شكلي. هلا انا في طريقي لبيتي. شو حظ عندي اليوم يا الله. مين هاد؟ مين هاد؟ يا الله مين هاد الشخص الغريب؟ اخ أوه! مين هاد؟ يا الله شكله كتير غريب. انت حرامي او شو؟ يا الله اي شكله حرامي، شكله حرامي. ايه ايه حرامي حرامي، خد لك كف. خلاص رح روح على بيتي. اوف اوف. طيب بسم الله شو بدي اسوي؟ طيب رح روح شكله اول شي غسل ايدي، بعدين اوف رح روح. اخ شو مالي انا اليوم كتير دايخة. ليش الكل يعني بيكرهني ليش؟ بعد 10 سنوات. أرجوكي بدي أتصور معاكي صورة كتير حلوة. طيب حبيبتي عادي يلا. هاي كيفك نونو؟ منيحة وانتي؟ كتير اشتقت لكم. واحنا بعد اشتقنا لك. ايه انا كمان اشتقت لك. انا اشتقت لك اكثر يا حبايبي، بحبكن كلكم. صرت دكتورة وعم عالج المرضى، صرت دكتورة للأطفال وجميع الأطفال يحبوني. درست كل كتير منيح وكبرت وصرت دكتورة. أخ إيه كتير بحس بآلام بعنقي، ساعديني please يا دكتورة. ها هي انتي، هي انتي يا عليا؟ هي أنا. ياي صرتي دكتورة. أنا كتير آسفة، بترجاكي كتير آسفة، كتير كتير بحبك صديقتي. خلص آسفة آسفة سامحيني. أخيرا guys خلصت مونتاج، هيك بنكون خلصنا الفيديو. كتير حلوة القصة صح؟ تبع بنت كانت يعني الناس ما يحبون شكلها، بعدين لما كبرت صارت دكتورة، أما الآخرين مرضت وصارت صديقتها، بعدين تصالحوا وصاروا صديقات. ياي guys طبعا هاي قصة من خيالي وبس، يعني لا تحكوا إنه هاي قصة حقيقية أو مدري إيش، طبعا هي من خيالي وبس. كنت جالسة ويعني خطرت هاي الفكرة ببالي، فصراحة كتير أنا حبيت القصة، هاي نهايتها سعيدة. بتمنى تكون عجبتكم، لا تنسوا اشتركوا بقناتي، حطوا لي كتير لايكات، وبحبكم قد الدنيا قد الدنيا، كتير كتير بعشقكم. please please اشتركوا وقدروا تعبي ب like كتير كبيرة، و bye.